إيه. أنا شفتك بالشارع أنت المبتسمة. إيه طبعًا دائمًا بيقولوا هيك مبتهجة ومزدهجة، مع إنه والله حزينة. بيقولوا كل إنسان بيضحك جواته حزين. إيه خزانة حزان ما شو. والله عن جد؟ لا لا لا، يعني ما شو بعرفني، يعني ما بدي أدحش إني طالبة عمارة بالنص إنه أنا حزينة، أنا طالب حزين والله. هو طالب العمارة شو يعني شو؟ ما في نوم، ما في سهر، ما في مرض، ما في حياة اجتماعية، ما في ممنوع تمرض، أنت بدك تشتغل، بدك تسلم، بدك تلحق تسلم، إذا بدك بدك تسلم. عندك تسليم، أنا عندي تسليم بكرة. إيه عادي. في حب؟ إيه لا. لا. لا لا لا، حبي للعمارة. هيدا الجواب جاوبه لأمي. شو اسمك؟ ميريام. ميريام. هي أول مرة بسأل بعد ربع ساعة الشخص شو اسمك ميريام؟ لأني غدرتك. ميريام عن جد كيفك؟ أنا منيحة، في أحسن من هيك في ما في. طيب ميريام احكي لي أكثر ثلاث شغلات دروس تعلمتيها بالحياة. أيوة طيب هلا أول شغلة إنه فكرة الموت هي فكرة جيدة، لأنه أنت إذا متت اليوم ولا متت بعد 10 سنين أو 20 سنة أو 40 سنة، رح يضل عندك هيدا المتطلب تبع إنه أنت لساتك محتاج شيء. يعني أنا مثلا هلا بدي أتخرج وبدي أسافر وبدي أروح وبدي أجي، وبعد 60 سنة وقت قالوا لي إنه اليوم بدك تموتي، أنا رح يكون على بالي سافر وآكل وأشرب وأروح وأجي. هي أول شغلة. ثاني شغلة، لما بحس حالي متضايقة بشيء له علاقة بمشاعر، فدائما بجرده لكتير واقع، كتير واقع. يعني لما يصير معي موقف أنا وحدا من رفقاتي، بشوف الموقف مو كأنه أنا، كأنه حدا خارجي عم يشوف الموقف من نظرته ونظرتي أو نظرته هيك. فكمان شغلة كثير بتفيد، كثير بتخليك أحيانا تشوف الأشياء بطريقة أسلس بكثير من لما إنه عن جد حكاني هيك، بس يمكن هو ما يكون متضايق أو هي تكون متضايقة أو عندها ظرف أو عنده شيء. ثالث شغلة إنه كثير قليل ما عالم يشوفوني حزينة وقت تكون معصبة. أنا عن جد كثير يعني ما بحكي حدا، ما بحب شوف حدا، ما بكذا، فدائما هيك مستهجة. حياة حلوة، أحلى سنين، خلص يعني نعيش كل لحظة بلحظتها، لأنه ما 100%. حرزان الحياة؟ طبعا لحتى تحارب وتقاتل وكذا وليكون ذكرك مؤبد، عرفت؟ ايه يعني الفكرة من كم يوم صار معي موقف سيء وراح حدا كان بيعني لي، فهذا الموضوع خلاني اشوف انه نحن نستغل كل حدا بحياتنا ونحكيه بطريقة انه خلص يمكن هذا الشخص انه يمكن هلا اخر مرة اشوفه فيه، وبالتالي بتصيري تتجاوزي اكثر. ايه بتصيري تفكري يعني بوعي اكثر باي موقف. ما 100% 100%. مريم، مجموعة أسئلة سريعة، جاهزة؟ جاهزة. جاهزة؟ سامعيني ضحكتك؟ أكثر من هيك. Stop. ما شاء الله شو مريم. نعم. قولي لي شيء كثير تتمني يكون عندك بس ما عندك إياه. باسبور. طيب. قولي لي شيء موجود بحياتك بس كثير بشع ومنغص عليك حياتك. شو هو بشع؟ موجود وبشع. ما في شيء بشع. ما في شيء. لا ابدا ابدا. قولي لي احلى شيء بحياتك. امي وابوي. اكثر شيء بتتمني؟ وصل للمرحلة اللي انا بدي اياها. اكثر غرض على بالك يكون عندك؟ اكثر شو؟ غرض على بالك يكون عندك، شيء مادي يعني. ما في. ما في شيء؟ لا. عندك كل شيء؟ ما عندي كل شيء لا، بس انا مقتنعة بالشيء اللي عندي. برافو عليك. من شو بتخافي؟ كنت خاف من الموت، من الفكرة اللي بعد الموت، بس هلا ولا شيء، حرفيا ولا شيء. يعني بعد الفكرة تبعت الزلزال كثير غيرتني، فأنا حرفيا ما بقى أخاف من شيء. كيف الشاب ممكن يفوت على حياتك؟ الشباب عندنا غليظين تبع انه حركات تطبيق، انه هي البنت حلوة يلا بدي طبق. لا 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 لا، لا انا ماني حدا هيك، لهيك كثير صعب انك تلاقي حدا مميز، واللي رح يكون معي رح يكون كثير كثير مميز. شو المواصفات بالله؟ ما في مواصفات حرفيا، هون يكون منيح بيكون هو منيح، خلص نقطة انتهى. مريم أنا كثير تشرفت فيكي. وأنا أيضا. بتمنى تعملي محتوى على ال social media. عندي تقريبا شوي. شوي؟ ايه، هلا بتعملي follow. بتشرف. شكرا لك. كوني بخير. وانت بخير. bye للكاميرا. bye. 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 bye.